على جذع زيتونة للشاعر الفلسطيني توفيق زياد. لأني لا أحيك الصوف، لأني كل يوم عرضة لأوامر التوقيف، وبيتي عرضة لزيارة البوليس للتفتيش والتنظيف. لأني عاجز أن أشتري ورقا، سأحفر كل ما ألقى، وأحفر كل أسراري على زيتونة في ساحة الدار. سأحفر رقم كل قسيمة من أرضنا سلبت، وموقع قريتي وحدودها وبيوت أهليها التي نصفت، وأشجاري التي اقتلعت، وكل زهيرة برية سحقت، وأسماء السجون، ونوع كل كلبشة شدت على كفي، ودسيهات حراسي، وكل شتيمة صبت على راسي. وأحفر كفر قاسم لست أنساها، وأحفر دير ياسين تشرش في ذكراها، وأحفر قد وصلنا قمة المأساة، لاكتنا ولكناها ولكننا وصلناها. لكي أذكر وكي تذكر سأبقى قائما أحفر جميع فصول مأساتي، وكل مراحل النكبة من الحبة إلى القبة على زيتونة في ساحة الدار.